بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم. النهاردة معانا فكرة بسيطة ومفرش جميل هنستخدم فيه القماش الفرو مع الكروشيه. احنا احنا عملنا المفارش قبل كده مع قماش الفرو. استخدمنا الفرو بالداخل، وفي الكنار استخدمنا غرز الكروشيه. فكرة النهاردة معانا هنستخدم غرزة الجراني، وهنستخدم القماش الفرو على الكنار زي ما انت شايفة معايا هنا. فكرة بسيطة وسهلة. هنحتاج لتنفيذ المفرش اللي معانا. انا هستخدم خيط سلسلة رفيع، ممكن تستخدمي اي خيط بتفضليه. وهستخدم مع الخيط ابرة ستانلس مقاس 5 ملي. وهنحتاج مقص، ولاعة، وهنحتاج مسدس شمع. وهنستخدم قماش الفرو هنقصه شرايط. انت بتشتريه بالمتر، بتقصيه شرايط بالشكل ده. وهنحتاج شريط الاسترس اللي بيلمع اللي معانا هنا. هنبتدي بدايرة سحرية علشان نشتغل المربع. بلف الخيط بالشكل ده وبالإبرة، وبسحب الخيط وبثبت الدايرة، وبرتفع ب2 سلسلة. بيكون معانا 3 سلسلة. بشتغل 2 عمود، تلاتة سلسلة. بلف الخيط على الإبرة وبشتغل كمان 3 عمود. تلاتة سلسلة، 3 عمود، تلاتة سلسلة، 3 عمود. بشتغل 3 سلسلة وبقفل السطر. بقفل السطر في السلسلة الثالثة من سلاسل الارتفاع اللي اشتغلناها في الأول. بعد 1 2، وفي السلسلة الثالثة بدخل وبقفل السطر. بسحب الخيط، بضيق الدايرة، طرف الخيط بنسحبه، وبكده يكون اتكون معانا السطر الأول من المربع. معانا 4 زوايا. علشان اشتغل السطر اللي بعده بشتغل منزلقة علشان اوصل لأول فراغ. كمان منزلقة، بدخل في الفراغ وبشتغل منزلقة، وبرتفع ب3 سلسلة. بلف الخيط على الإبرة واشتغل 2 عمود، بشتغل 3 سلسلة، وفي نفس المكان ونفس الفراغ بشتغل 3 عمود. بشتغل سلسلة،
بلف الخيط على الإبرة وبروح للفراغ التاني وبشتغل بنفس الطريقة 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود في نفس المكان. بشتغل سلسلة وبروح للفراغ الثالث وبشتغل بنفس الطريقة 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، والفراغ الرابع بنفس الطريقة لحد ما اكمل السطر. كملت السطر واشتغلت سلسلة، بقفل السطر في السلسلة الثالثة، بدخل بالإبرة وبسحب الخيط، وبكده بيكون اتكون معانا السطر التاني من المربع. مع السطر التاني بيبتدي يتكون معانا فراغات، كل ما بنرتفع بسطر بتزيد معانا الفراغات اللي بتشكل المربع. هشتغل منزلقة علشان اكمل السطر اللي بعده، وبرتفع ب3 سلسلة 2 عمود 3 سلسلة 3 عمود. باجي عند اول فراغ معايا هنا بشتغل فيه 3 عمود، بشتغل سلسلة وبروح عند الفراغ وبشتغل 3 عمود، سلسلة، باجي عند الزاوية التانية بشتغل فيها 3 عمود 3 سلسلة 3 عمود، بشتغل سلسلة، بروح عند الفراغ بشتغل 3 عمود، وبكمل السطر بنفس الطريقة. بشتغل سلسلة، الزاوية بشتغل فيها 3 عمود بنفس الطريقة 3 سلسلة 3 عمود، وعند الفراغ بشتغل 3 عمود لحد ما اخلص السطر. اشتغلت سلسلة، هنقفل السطر في السلسلة الثالثة، بدخل بالإبرة وبسحب الخيط، زي ما قلتلك كل ما بنرتفع سطر بيتكون معانا بتزيد معانا الفراغات اللي بتكبر لي المفرش او مربع الجيراني بالشكل ده. في تاني سطر بعد السطر الاول اتكون معايا فراغ واحد، السطر التالت اللي معايا هنا بتعدي 1 2 3، السطر التالت بيتكون معايا 2 فراغ، السطر الرابع هيتكون معاكي 3 فراغ، السطر اللي بعده بيزيد عدد الفراغات، كل ما بتزيدي في عدد السطور بتزيد معاكي عدد الفراغات. دلوقتي علشان نشتغل السطر اللي بعده بنشتغل منزلقة لحد ما بنوصل للفراغ، وبنشتغل بنفس الطريقة. برتفع ب3 سلسلة وبشتغل 2 عمود 3 سلسلة 3 عمود،
وباجي في الفراغ بشتغل 3 عمود، 2 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس المكان. بشتغل سلسلة وباجي عند كل فراغ بشتغل 3 عمود. سلسلة، 3 عمود في الفراغ التاني، بشتغل سلسلة، وفي الزاوية بشتغل بنفس الطريقة 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في الفراغ بشتغل 3 عمود، وبكمل بنفس الطريقة لحد ما اوصل للمقاس اللي انا محتاجاه من المربع لعمل المفرش. انا هنا اشتغلت 16 سطر. بنعد من اول المربع اللي معانا هنا 16، اشتغلت 16 سطر. ممكن تشتغلي لحد ما توصلي للمقاس اللي انت محتاجاه. دلوقتي بجيب شريط الفرو، وبجيب خيط وإبرة علشان أثبت بيهم شريط الفرو اللي معانا. بخلي اتجاه الفرو للأسفل، وبجيب المربع ده ظهر الشغل، وده الوش اللي معانا، او ده العدلة الشغل. ممكن تشتغلي شريط الفرو على جميع دوران المربع لو هتستخدميه مفرش لترابيزة او لبوفيه. انا علشان هستخدمه للنيش فهستخدم نص المربع، هشتغل مثلث. ممكن تكملي الدوران بقماش الفرو والشكل اللي احنا عاملينه هنا. ممكن تثبتي الفرو ومسدس الشمع، وممكن تخيطيه. انا هخيطه بالابرة، بجيب خيط وابرة وبخيط المفرش في شريط الفرو. بتخلي اتجاه الفرو للأسفل، وبتثبتي القماش في المربع. هتفضلي تثبتي بالطريقة دي لحد ما تخلصي المفرش كله. ممكن تثبتيه بمسدس الشمع. ثبت شريط الفرو في المفرش، وزي ما قلتلك لو عايزاه مفرش لترابيزة
او سفرة او بوفيه على حسب ما انت محتاجاه. بتكملي الشريط على جميع المفرش. دلوقتي بجيب الشريط اللي بيلمع، وبتقصيه على حسب المقاس اللي انت محتاجاه، وهنثبته بمسدس الشمع. بتفضلي تثبتي بمسدس الشمع لحد ما بتخلصي المفرش. وده شكل المفرش بعد ما لزقنا القماش والشريط اللي بيلمع بالشكل ده. فكرة سهلة وجميلة، وتقدري تنفذيها بكل سهولة. استنونا في فيديوهات تانية ان شاء الله. هنعمل من الفكرة دي طقم للتسريحة او البوفيه. هنستخدم المفرش المربع ده مع مفرش مستطيل، وهنعمل منه طقم كامل. وده كان فيديو النهاردة وفكرة النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش لايك واشتركوا بالقناة علشان يوصل لكم كل الفيديوهات والأفكار.